وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال ابن أجر رحمه الله تعالى: والجوازم 18، وهي لم ولما وألم وألما ولام الأمر والدعاء ولا في النهي والدعاء وإن ومن وما ومهما وإذما وأي ومتى وأين وأيان وأن وحيثما وكيفما وإذا في الشعر خاصة. نعم المجيد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال ابن أجر رحمه الله تعالى: باب مرفوعات الأسماء. المرفوعات 7، وهي الفاعل والمفعول الذي لم يسمى فاعله، والمبتدأ وخبره، واسم كان وأخواتها، وخبر إن وأخواتها، والتابع للمرفوع وهو 4 أشياء: العطف النعت والعطف والتوكيد والبدل. يعني بغيت أعكسها. نعم تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: الحمد لله في كتابه الجميل. المعوضات قسمان: قسم يعوض بالحركات وقسم بالحروف. الذي يعوض بالحركات 4 أنواع: اسم المفرد وجمع التكسير وجمع المؤنث السالم والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء، وكلها ترفع بالضمة وتنصب بالفتحة وتخفض بالكسرة وتجزم بالسكون. وقال عن ذلك 3 أشياء: فجمع المؤنث السالم ينصب بالكسرة، والاسم الذي لا ينصرف يخفض بالفتحة، والفعل المضارع المعتل الآخر يجزم بحذف النون بحذف آخره. نعم حسبك. نعم لأن الوقت ما معنا وقت، يكفينا 3. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله تعالى في كتابه تحفة السنية في شرح المقدمة الأجرمية، قال: وأما النون فتكون علامة للرفع في فعل المضارع إذا اتصل به ضمير التثنية أو ضمير جمع أو ضمير المؤنثة المخاطبة. وأقول تكون النون علامة على أن الكلمة التي هي في آخرها مرفوعة في موضع واحد، وهو الفعل المضارع المسند إلى ألف 2 أو 2 أو المسند إلى واو جماعة الذكور، أو المسند إلى ياء المؤنثة المخاطبة. وأما المسند إلى ألف 2 فنحو الصديقان يسافران غدا، ونحو أنتما تسافران غدا. فقولنا يسافران وكذا تسافران فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم، وعلامة رفعه ثبوت النون، وألف 2 فاعل مبني على السكون في محل رفع. وقد رأيت أن الفعل المضارع المسند إلى ألف 2 قد يكون مبدوءا بالياء للدلالة على الغيبة كما في المثال الأول، وقد يكون مبدوءا بالتاء للدلالة على الخطاب كما في المثال الثاني. وأما المسند إلى ألف 2 فنحو الهندان تسافران غدا، ونحو أنتما يا هندان تسافران غدا. فتسافران في المثالين فعل مضارع مرفوع بثبوت النون، والألف فاعل مبني على السكون في محل رفع. ومنه تعلم أن الفعل المضارع المسند إلى ألف 2 لا يكون مبدوءا إلا بالثاء للدلالة على تأنيث الفاعل، سواء. ومنه تعلم أحسن الله عليك يا شيخ. ومنه تعلم أن الفعل المضارع المسند إلى ألف 2 لا يكون مبدوءا إلا بالتاء للدلالة على تأنيث الفاعل، سواء أكان غائبا كالمثال الأول أم كان حاضرا مخاطبا
كالمثال الثاني. وأما المسند إلى واو الجماعة فنحو الرجال مخلصون هم الذين يقومون بواجبهم، فنحو أنتم يا قوم تقومون بواجبكم، فيقومون ومثله تقومون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون، والواو وواو الجماعة فاعل مبني على السكون في محل رفع. ومنه تعلم ومنه تعلم أن الفعل المضارع المسند إلى هذه الواو قد يكون مبدوءا بالياء للدلالة على الغائبة كما في المثال الأول، وقد يكون مبدوءا بالتاء للدلالة على الخطاب كما في المثال الثاني. وأما المسند إلى ياء المؤنث المخاطبة فنحو أنت يا هند تعرفين واجبك، فتعرفين فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون، وياء المؤنث المخاطبة فاعل مبني على السكون في محل رفع، ولا يكون الفعل المسند إلى هذه الياء إلا مبدوءا بالثاء وهي دالة على تأنيث الفاعل. فتلخص لك أن المسند إلى الألف يكون مبدوءا بالثاء أو بالياء، والمسند إلى الواو كذلك يكون مبدوءا بالثاء. والمسند أنت تعطف على أن المسند والمسند إلى الواو كذلك يكون مبدوءا بالثاء أو بالياء، والمسند إلى الياء لا يكون مبدوءا إلا بالثاء. ومثالها يقومان وتقومان ويقومون وتقومون وتقومين، وتسمى هذه الأمثلة الأفعال الخمسة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأما النون فتكون علامة للرفع في الفعل المضارع إذا اتصل به ضمير تثنية أو ضمير جمع أو ضمير المؤنثة المخاطبة. كما سبق معنا أن الضمة هي العلامة الرئيسية، وأنه ينوب عنها من الحروف كما سبق معنا الواو. وهنا بين المؤلف رحمه الله أن النون قد تكون علامة للرفع. فأين تكون علامة للرفع؟ تكون علامة الرفع في الفعل المضارع إذا اتصل به ضمير تثنية أو ضمير جمع أو ضمير المؤنثة المخاطبة. فعل المضارع إما أن يكون مفرد، فهذا يعرب بإيش؟ بالضمة الأصلية. يضرب محمد يكتب الدرس، أو يكتب محمد الدرس. أو يكون يدل على يعني أكثر من واحد فيتصل به ضمير، وهذا أكثر من واحد إما أن يكون تثنية، وإما أن يكون جمع، وإما أن يكون مؤنث. المؤنث هو مفرد لكنه أيضا داخل في الإعراب بالحروف، وهو الإعراب بثبوت النون في الرفع في حال الرفع. وهذه الفعل المضارع إذا اتصل به ضمير تثنية أو ضمير جمع أو ضمير مؤنثة مخاطبة، هذه تسمى إيش؟ الأمثلة خمسة. لماذا قيل الأمثلة الخمسة؟ لأنها تأتي على أمثلة ثابتة خمسة: للمخاطب وللغائب. للمخاطب 2 في التثنية، للمخاطب وللغائب 2
في التثنية وفي الجمع، هذه 4، وإيش المؤنث المخاطبة 1، فتم أمثلة 5، وهي يفعلان، تفعلان، يفعلون، تفعلون، تفعلين. هذه هي الأمثلة ال5 التي تأتي في الفعل المضارع، وهو ما إذا جاء ما اتصل به ضمير تثنية أو ضمير جمع أو ضمير مؤنثة مخاطبة. فماذا يكون إعرابه؟ بماذا يعرب؟ يعرب بالنون رفعا، بثبوتها رفعا. فتقول في مثنى مخاطب: أنتما تكتبان الدرس، أنتما تكتبان الدرس. فتخاطب إيش؟ مثنى مخاطب. الطالبان يكتبان الدرس، هذا إيش؟ غائب. أو الجمع تقول أنتم تكتبون الدرس، أو هذا للمخاطب، أو تقول للغائب هم يكتبون الدرس، أو الطلاب يكتبون الدرس. أما المؤنثة المخاطبة فهي تأخذ مثالا واحدا: أنت تكتبين الدرس، لأنها مخاطبة لا تأتي إلا مخاطبة. فهذه هي الأمثلة ال5 التي يكون الفعل المضارع فيها مرفوع، الذي يكون الفعل المضارع مرفوعا بإيش؟ بثبوت النون. فإعراب هذه الأمثلة ال5 في حال الرفع هو ثبوت النون. وإذن هذا من الإعراب بإيش؟ بالحركات وليس بالحروف وليس بالحركة. واضح؟ هذه نيابة النون عن الضمة في الأمثلة ال5. أو شئت فقل في الفعل المضارع إذا اتصل به ضمير تثنية أو ضمير جمع أو ضمير مؤنثة مخاطبة. واضح؟ شي سؤال؟ طيب نبدأ التطبيق. في شيء مكلف فيه أنت عبد العزيز أو نسيت؟ زمزم يا شيخ. زمزم، يلا. والله نسيت. السبت القادم. لا بالمعنى شفته شيخ وخل غير منصرف، يعني غير منصرفة يعني. وقيل انه للعلمية والتأنيث، اي علمية التأنيث، فينسب الى البئر، بئر زمزم. وقالوا ان البئر مؤنثة، قد جاء في القرآن: وبئر معطلة، وبئر معطلة. لكن هل لما نقول زمزم احنا نقصد البئر؟ لما تقول هذا زمزم، هذا ماء زمزم، هل تقصد البئر؟ وين البئر؟ البئر في مكة، فليس المقصود البئر، المقصود الماء، فالماء مذكر. فإذا ذهب هذا الموضوع. لا يمكن تقول الشيخ يعني مثل المسر والمسرن. ايه، إذا قد يطلق في نفس المسر المقان، ايه، والمسرة. احسنت. اي نعم، والمسرة منون يعني شيخ. ايه، يعني قصدك انه المصر اللي هي بلاد مصر معروفة هذه ممنوعة من الصرف. اي نعم، ما اسالك شيخ. اما اي مصر فانه مصروف. هذا صحيح، لان الله عز وجل قال: ادخل ايش؟ ادخلوا مصر. ادخل، لا مصر. لا، اللي في البقرة: اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. هذا ايش؟ هذا أي بلد. وقول الله عز وجل: ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين، ممنوعة من الصرف، لأن مقصود بها بلاد مصر المعروفة. فالأمصار
جمع مصر وهو البلد العام، أي بلد، أي مصر مصروف، تقول هذا مصر، اهبطوا مصرا كما في القرآن. لكن إذا كان مقصود بلد مصر، فهل تريد ذلك أنت يا سيدي يعني أنه زمزم البئر مصروف ممنوع من الصرف، نعم. وزمزم التي نشربها الماء الذي يشرب ويشرب في كل مكان ليس عند البئر. الذين يذهبون يشربون عند البئر هذا قليل، يعني كانوا أول يذهبون إلى البئر، لكن الآن ما في بئر. يعني غلبة الاسم، يعني غلب اسم البئر، وفي الأساس مثلا يكون ايش؟ للمعرفة والتأنيث، لكن للعالمية والتأنيث. إيه؟ لكن غلب الاسم على الماء نفسه. إيه، بس يعني قالوا الذين قالوا إنه ممنوع من الصرف للعالمية والتأنيث، هل زمزم فيها مختومة بتاء تأنيث مثلا؟ لا. هل هي تدل على التأنيث هي بذاتها مثل زينب مضافة إلى مؤنثة ولو لم، لكن قالوا أن سبب منعها من الصرف أنها يعني باعتبار أنها بئر، فالبئر مؤنثة، بئر زمزم. هل نحن نقول نشرب بئر زمزم؟ احنا نشرب زمزم، نشرب ماء زمزم، ما نشرب بئر. البئر ما هذا موضوع آخر. نحن نشرب ماء زمزم. فالماء مذكر ومؤنث؟ مذكر. فإذا كان التأنيث بسبب البئر فليظهر أنه بعيدا يقال أنه ممنوع من الصرف لأنها بئر. هو اسم زمزم ايش؟ مصروف يعني زمزم، يعني جاي اللي بيعمل خلطه ويجمع عشان يصير عالي. ايه زمزم الاساس بالافعال اللي مثل جمجم، قعقع، زلزل، يعني اسماء بتيجي بمعنى قوه يعني اساسا. يا ابراهيم انت الان فيها صوت الضباب، احيانا يوصل فيها حدير يعني. الممنوع من الصرف باب من ابواب النحو فيه يعني تفصيل، وهو مما يكثر الخلاف فيه. ترى الممنوع من الصرف يكثر الخلاف فيه، اختلف فيه النحاة كثيرا. يعني ما يمنع لعلة واحدة وما يمنع لعلتين وكذا، في تفصيل. فليس المسألة يعني لابد أن نرجع إلى لما يقول أحد هذا ممنوع من الصرف، فنقول له إيش؟ ما علة منعه؟ السبب. ما علة منعه؟ لابد أن يأتينا بعلة. فيقال ممنوع من الصرف إما أن يكون لعلتين، أو لعلة للعلمية وأخرى، أو للوصفية وأخرى، أو لعلة واحدة قائمة مقام علتين كصيغة منتهى الجموع. فالمقصود أننا ننظر في الكلمات التي يعني نشك في أنها ممنوعة من الصرف، هل هي ممنوعة أو مصروفة، ونرجع إلى العلة. فإذا ظهرت العلة علمنا أنها بينة، علمنا أنها ممنوعة من الصرف. مثلا إذا كانت مؤنثة وهي علم، فإذا مكة ممنوعة من الصرف أكيد. مثلا كذا عدة أمور إذا نظرت إليها وجدت أنها فيها يعني علة ظاهرة. زمزم ما علتها؟ ما علة زمزم؟ هذا العلة المانعة من الصرف، هل هي العلمية والتأنيث كما يقال؟ هل هي العلمية والعجمة؟ هل زمزم أعجمي؟ هذا إذا قيل العجمة فنرجع، هل زمزم هذه كلمة أعجمية؟
بس إذا كانت ليست أعجمية فلا يقال إنها للعلمية والعجمة. إذا كانت ليست مؤنثة فلا يقال للعلمية والتأنيث. إذا كانت ليست على وزن الفعل فلا يقال للعلمية وزن الفعل. إذا كانت للعدل لا يقال للعلمية والعدل، وهكذا في جميع العلل، علل منع الصرف، فيبحث فيها. إيه لابد أن السبت هذا. الله يهديك يا عبد العزيز. نعم تفضل اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نعم. امرأة طاهرة اسمها هاجر، جاء بها زوجها الخليل عليه السلام، جاء بها إبراهيم وبابنها إسماعيل وهي ترضعه، حتى وضعهما عند البيت عند دوحة فوق زمزم في أعلى. فوق زمزم منعت من صرف، يعني أنت سرقتك قائمة على منعها. جيد. في أعلى الصرف، في أعلى المسجد. هذا وقف. هذا مما يلزمك أنك تبحث. نعم. وليس بمكة يومئذ أحد وليس بها ماء، فوضعهما هنالك، وضع عندهما جرابا فيه تمر وسقاء فيه ماء. نعم. ووضع عندهما جرابا فيه تمر وسقاء فيه ماء. نعم. ثم قفى إبراهيم منطلقا، فتبعته أم إسماعيل فقالت: يا إبراهيم، أين تذهب وتتركنا بهذا الوادي الذي ليس به أنيس ولا شيء؟ فقالت له ذلك مرارا، وجعل لا يلتفت إليها، فقالت له: الله أمرك بهذا؟ قال: نعم. قالت: إذا لا يضيعنا. ثم رجعت، فانطلق إبراهيم حتى إذا كان عند الثنية حيث لا يرونه، استقبل بوجهه البيت، ثم دعا بهؤلاء الدعوات ورفع يديه فقال: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. نعم حسب كلامنا. نعم. وين وقفنا؟ فيقول يا شيخ أحسن عليك. فيقول له صفحة كم؟ صفحة 9 شيخ. نعم. نعم. أيوة. نعم. وين يقول؟ فيقول السطر الثامن، لا مش الثامن، فيقول كمل بعده. العاشر. فيقول له: احفر طيبة. ايش؟ فيقول له: احفر طيبة. العاشر. فيقول له يا الله عبد المجيد. فيقول ايه فعل. كيف عرفت؟ يقبل على قد يقول. نعم. فيقول فعل مضارع مرفوع بايش؟ ظاهر على آخره. لماذا؟ للمضارع بس. إيه فعل مضارع بس، كمل. فعل مضارع مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره لأنه لم يسبق بناصب ولا جازم، لم يتصل بآخره شيء. نعم. بعده فيقول له عبد العزيز. له هنا حرف جر. اللام حرف الجر. الضمير الغائب في محل نعم حرف جر. نعم. حرف الجر. احفر طيبة يا نوح. احفر ايه. كيف عرفت؟ قد احفر. نعم. ما نوعه؟ ما نوع الفعل؟ ما نوع الفعل؟ الفعل كم قسم؟ الفعل إما أن يكون إيش؟ لا ليس علامة. نريد أن نعرف أقسام الفعل. الفعل إيش؟ ليس علامة. نحن نريد أن الفعل
كم قسم؟ يعني احفر هذا ايش؟ فعل ايش؟ احفر، اكتب، اذهب. فعل ايش؟ فعل مضارع. انا اقول لك اكتب. فعل امر. لا، فعل امر هذا. اذن احفر فعل امر. فعل امر احفر، فعل يقبل قد اذا كان. و طيب، طيبة. طيبة يا ابو عبد المجيد، اسم كيف عرفت؟ الطيبة يقبل الحرف في طيبة. ولطيبة، لطيبة رسم للرسول ومعهد. بطيبة. نعم. ها؟ بطيبة ولا؟ ها؟ يقول بطيبة. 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 نعم. بعده لم يمهله يا محمد. لم يمهله. جر. لم حرف جر. والميم اللي بعدها لم. لم يمهله. ها؟ لم حرف جر. انت اقرا، انت عندك ولا ما؟ اقراها او ما انت متبع. طيب لم. اقرا. اي لم يمهله. ايوه. ايش؟ عبد العزيز، لم يمهله. لم. ها؟ ايش؟ حرف ايش؟ حرف ايش؟ يا نوح. لم حرف ايش؟ عبد المجيد. لم حرف ايش؟ سمعها عبد العزيز اليوم. محمد. حرف ايش؟ حرف بس. احنا قلنا حرف، عرفنا انه حرف بس مش حرف ايش. العزيز يقول حرف من قبل. حرف ايش؟ جزم. حرف جزم. ايه معروفة بحركة الفعل المضارع. ايه نعم، حرف جزم. حرف جزم وقلب، يعني يقلب يعني يجعله ايش؟ مجزوم، وأيضا يقلبه من الإثبات إلى النفي. الأجرمية متن. اي لم جازم يا محمد، واضح. حرف جزم. ويمهله. يمهله يا نوح فعل ايش؟ مضارع. ما إعرابه؟
أيوة يا محمد. مجزوم. لماذا؟ لأنه سبقه حرف جزم. يمهله. إذا حرف فعل مضارع مجزوم، علامة جزمه السكون. يمهله. أين آخر الحرف؟ هو اللام. أين آخر الفعل؟ هو اللام. مجزوم. لم يمهله. واضح؟ عبد المطلب. عبد المطلب. أيوة. فاعل. هو علم. عبد هنا. أيوة. عبد. يعني اسم. علم اسم. طيب. وعبد مضاف والمطلب مضاف إليه. طيب. لقد. لقد يا عبد المجيد. قد هذه ايش؟ اسم ولا فعل ولا حرف؟ حرف. ما هو حرف ايش؟ ما يدل على ايه؟ حرف ايش؟ سمى قد تحقيق. نعم. نعم. هنا لقد عاجله. هذا قد تدخل على ايش؟ على الافعال، لا تدخل على اسماء. طيب. اللام لام تأكيد. لا. للتحقيق. إيه؟ تأكيد الشيء. ايه قد تأتي للتحقيق وقد تأتي للتقليل. قد يعني قد ينفق البخيل، هذا لتقليل الأمر ما لتحقيقه. قد يفلح الكسلان. قد يفلح هنا. نعم. لكن هنا تحقيق. لقد عاجله. عاجله. أيوة. عاجله فعل. عاجل فعل. طيب. قائلا. قائلا يا نوح اسم. كيف عرفت انه اسم؟ التنوين. التنوين من خصائص الاسماء. نعم. وما طيبة. وما طيبة. من المسؤول؟ ها؟ من المسؤول؟ أنت. أنا. أيه. ما حرف استفهام. اي نعم. وطيبة. طيب. علم. يعني ايش؟ اسم. اسم استفهام. وما طيبة. وما طيب. نعم. اسم. ولم تأتي يا أبو إبراهيم. ولم تأتي. نعم. لم حرف جزم. جزم. وقلب. تأتي فعل مضارع ايه. مجزوم على الجزم التاء لأنه تاء. لا ما لها علاقة. هذه تأتي فعل مضارع. تأتي بالمضارع مجزوم باللم. وما علامة جزمه؟ وعلامة جزمه هذه تشبه واحدة يا شيخ مرة ثانية. ما علامة جزمه؟ أي يا محمد؟ لا. وين السكون؟ لم تأتي. وين الحذف؟ أنت معنا. أنت معنا ولا ليك لف في الكتاب؟ شلون؟ هذا وش اللي معك؟ ها؟ كيف ما تتابع؟ لف في الكتاب كيف ما تتابع؟ هذا التطبيق ذا اللي معك؟ طيب ليش لف؟ ليش ما تتبع؟ طيب عطنا تأتي. أنت الحين ابحث عن المكان. ها؟ إيش؟ لأنه مخاطب. هو قالها بس قالها وهو مو متابع للكتاب. طيب أنت الآن أجبت إجابة صحيحة بس أخطأت في أنك ما تبعت لف الكتاب. شو الفائدة؟ لا ما يصح تسمع. جايب الكتاب لماذا؟
ولف الكتاب هذا ليس من احترام الكتاب. يلفون الكتاب ما يصلح كتاب، هذا كتاب ينبغي أن تحترمه أبو عبد المجيد. يلا عطنا الإجابة. شفع لك أنك أجبت إجابة صحيحة ولا فعلك هذا خطأ؟ معك الكتاب ولا تتبع، وش الفائدة؟ ما أدري. أجب يا أبو عبد العزيز. عزيز، هنا فعل مضارع مجزوم. أيوة. حذف حرف العلة. حذف حرف العلة يا أبو إبراهيم. قلتها؟ بدك قلتها. أنت قلت له تأتي يقول حذف الياء. حذف الياء هي حرف العلة. تأتي لما دخل عليها حرف الجزم فحذفت الياء لأن الفعل المعتل الآخر يجزم بحذفها. تأتي. تتردى يا شيخ قبل يوم قلنا إذا نبي نجزمها كيف تكون لم مثلا بالفعل الأمر بفعل الأمر تردى بحذف نعم. حرف العلة. نعم. إجابة يا محمد. أيه. إجابة يا أبو عبد المجيد إلى ما وجدته. إجابة اسم. كيف عرفت؟ يقول تقول الإجابة وكذلك التنوين. هنا نقف على هذا. نعم. السلام ورحمة الله. يلا جزاكم الله خير. السلام ورحمة الله. هلا عبد المجيد، كيف حالك؟ طيب الله يحفظك.